هل يمكنك أن تكون سعيدا دون ممارسة الجنس؟ نعم أو لا؟ هيدا السؤال بالذات ما بعرف كيف تجاوب عليه لأنه ما عندي جواب لإله لحديت هلأ. I'm still single, I'm not married. وما لازم استعمل هذا الشيء العلاقة الجنسية تا يكون لذة بس. أنا هذا الشيء هيك هيك بآمن. الجنس شيء كتير أساسي بالحياة إذا عم ينعمل مع الشخص المناسب وبيوفى، لأنه يعني الجنس للجنس بدون حب وغرام ما بيأمن ولا 1% من السعادة، يعني بعكس ما بيفكروا 3/4 العالم. يعني هيدا نعم ولا، يعني في اشياء مش كل شيء الجنس بالحياة بالنهاية. ممكن مثل ما حكينا واحد يسافر يعمل رياضة حتجيب له السعادة، واكيد الجنس هو احدى الحاجيات لجسم الانسان، يعني لنفسيته لجسمه. I am happy with sex بس مش إذا I'm not having sex let's say على فترة معينة then I'm not happy. لا no sex is just something that happens. ما كتير بفهم ليه عالم بيعملوا a very big deal out of it. C'est pas indispensable بس en même temps إنه l'homme a été créé pour se reproduire. إذا حدا بده يعمل شيء يعمله، أنا صراحة بحبها. نعم في يكون سعيد من دون ممارسة الجنس، لأنه شيء أساسي الواحد دايما يعتمد عليه حتى يجيب له السعادة. لا كلا ما فيك تكون سعيد دون يعني الحاجة الطبيعية أكيد بحس يعني الإنسان في شيء ناقصه. أكيد لا. أنا إيه صراحة. إيه؟ لا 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 بدعة. أنا مش رح جاوب. بس جي شو إيه ريبيت لا كيستيون. هل يمكنك أن تكون سعيدا دون ممارسة؟ إيه أكيد. أنا دفنت أكيد لا. أنا إيه. رح نحمر رات. ما بعرف. لأنه نعم. لا تعليق. You're right, it's a no. لا. لا. أنا لا. نعم. أنا بالنسبة لي لا. نعم. أكيد لا. نعم. أنا كمان نعم. وإن شاء الله مستقبلا نتجوز ونجرب هيدا الشيء. الصور الإباحية بالنسبة لك هي مثيرة، وسيلة لجعل العلاقة أكثر إثارة، صدفة قد أصادف ذلك في بعض الأحيان، شيء حميمي، لذة شخصية وفردية، للمزاح فقط، يكون ذلك غالبا فرصة للمزاح مع الزملاء، جد مزعجة، شكل من الشذوذ الأخلاقي. ولا وحدة، إنه أنا ما بشوفهم صراحة. شيء مزعج. بعتقد إنه المزعجين، لأنه ممكن أوقات يستخدموا لأشياء تزعج الناس التانيين، خصوصا اللي بتنتشر على السوشيال ميديا وغيرها، إنه منا أخلاقيات أبدا ومش لازم تكون موجودة. وهلأ صارت 3/4 فيديو كليبات، يعني فأنا ضد هيدا الشيء كليا. هي إزعاج بحد ذاته، يعني للعين وللنظر وللسمع ولكل شيء. ما فينا هيك كيف ما كان يلا ننزل صورة ونحطها هيك كيف ما كان إنه نحن إثارة أو صدفة أو للتسلية. لا القصة مش تسلية، استعملنا نتسلى ونضحك. هيدي الفترة بتلاقيهم كلياتهم هول الصور أو مثلا الأشياء الإباحية عم تكون كأشياء يعني للمزح على السوشيال ميديا مثل ما بقولوا. للمزاح مع الزملاء أكيد فيها تكون كمان ولذة شخصية، إنه وين الغلط واحد بالعكس. إنه نحن بين بعض اعتبر بتكون للمزح. شذوذ أخلاقي. لا للمزاح، هي منا شذوذ، يعني إذا بعد شيء على الواتساب الواحد شيء مزح هيك منا هالمشكلة الكبيرة. إنه ولا مرة اشتريت ماجازين. لا بس افترض أنت عم فتحت ماجازين بورن. عادي. أنا I don't like it. ولا أنا. خاصة مع كل شيء بيصير إنه photos get leaked وهيك I'm very against it. هلا في قصص اوقات يمكن personally بدك تنكتي مع حدا، يمكن شو عرفني بتقصديها. انا ما بنكت بهالشيء، بس انه كمان up to a certain point، يعني ما ضروري تكون صورة إباحية كثير بالمرة، فيها تكون شيء بتضحك. انا ستيل يعني ما بحسها، انا ما بحسه مزح ابدا، بحسها شيء كثير مقرف يعني. هلا هو بس اجين يعني بس فيها تكون شو عارف الصورة بتضحك أو انا بحسها صدفة، وفيها تكون مثيرة، انه فيها تكون شيء حلو عم شوفه. صدفة يعني، خصوصا هلا مع وسائل مع الانترنت وهالقصص ومواقع التواصل الاجتماعي، فاكيد الواحد بيمرق معه اشياء هيك صدفة. انا رايي هون محدود بولا واحدة من هون. شيء حميمي، لذة شخصية وفردية. أنا راح أقول it's spicy in a relationship. I mean إذا الشخصين فيه يكونوا هالقد comfortable من بعض to do that، بتصور هذا الشيء
بيعقد. انه if a couple هن بيبعتوا لبعض انه from time to time او هيك أنا ما بحب. اذا they're doing a long distance way انه يعملوا شو ما بدهم يعني. Really just a proof of how anxious and desperate we all are and how wrong things are. هل تظن أن العلاقات الجنسية خارج الإطار الشرعي للزواج ينبغي أن تكون مسموحة في بلدك نعم أو لا؟ أكيد لا. كلها ما لازم تكون مسموحة عشان ما تفلت الأمور وتطلع يعني تخرج عن الإطار الطبيعي. نعم اكيد لا، لان اذا صارت مثل كمسموعه او الشرعي او شيء شرعي يعني هذا بكون شيء عم بيروح للفساد، منه شيء للمنيح ابدا. العلاقة الجنسية خارج إطار الزواج هي صار بلبنان شيء طبيعي. البنات بتحب صبي وما بتعرف بعدين شو بيصير. يعني حسب هي اقتناع الشخص للبنت وحسب اقتناعه. هي منا مهمة بالنسبة إلي بين اثنين مصاحبين حتى لو بحبوا بعض. أنا بالنسبة إلي تجوزوا وبعدين هيدا الشيء كله بصير. انه انا بفتكر انه ما خص حدا فوالا انه مين بقرر اذا ما مسموحة حدا أو لا. له حق تو جادج. العلاقة الجنسية خارج إطار الزواج هي شيء أنا عندي كليا مش موجود وما بتقبله أبدا. كل واحد بيعمل اللي بده خاف عنه. هيدا الواحد شيء هو بقرره، شيء كتير شخصي، فمش من حق حتى الدولة تجي تمنعه يعمل هيك، انه خلص هيدا الواحد هو بقرر شو بده يعمل. بس انا شخصيا بحس انه السكس بيفور ماريج هو شيء كتير مهم. ما بآمن بهيدا الشيء لأنه العلاقة الجنسية هي شيء مقدس بين زوجين، هي منا شيء صارت مقدس بين اثنين مصاحبين أو اثنين عم يحكوا مع بعض. اذا الشخص ما جرب كيف بده يعرف انه عن جد بيحب هيداك الشخص؟ كيف بده يعرف انه مبسوط؟ انا مثلا ما بقبل اتجوز بنت that never had sex، لانه ما بدي بعد 10 سنين او 15 سنه تبلش تفكر انه بركي مع هيداك احسن، بركي مع هيداك خلص بدي اياها تطلعها من السيستم تبعها، بدي اياها تجرب مع كذا شخص، بعدين وقت نكون سوا خلص اثنيناتنا عنا اكسبيرينس، اثنيناتنا مجربين ونقينا بعض. اكيد انه ما لها معنى واحد ما يكون له حق يكون عنده انه علاقات جنسيه قبل الزواج. انه ما بفكر انه وقتها انه من زمان وقتها كان في ادم وآف تزوجوا تيجيبوا اولاد، انه لا. بالنسبه لإلي اكيد كلا. اكيد نعم. هلا اقتناع الشخصي كمعتقدات انا ضد. نعم بس مش علنيه. بس انه تكون مسموحه ومشرعه لا، ضد هيدا الشيء. أكيد لا. Sex before marriage I think it should be permissible. لا. One of the reasons من الأسباب يلي هلأت في divorce هو لأنه بيكونوا هيدا مش مجربين. لا ينبغي أن يكون التكلم على موضوع الجنس بمثابة تابو أو خط أحمر في بلدي. غير موافق. ايه أكيد لازم يحكوا فيه، بس انه ما يضلوا يحكوا فيه انه لا اوعى ولا اوعى. لا لازم يحكوا بكل تفاصيله. اذا الواحد بده يخبر حياته هيك علنا على الحياه لحدا، لا انه حلو يكون الواحد عنده برايفسي. في رايي يكون في حريه. الحريه اكيد لها حدود وقت الواحد بيتعدى على حريه الثاني، بس كمان الحر الشخصي يعيش مثل ما بده. عيب الواحد يخفي او ما يحكي عنه والا بيكون عن جد عنده تخلف. لا مش بالشرط يكون خط احمر يعني. لا موافق، لان ما ينبغي ان يكون هذا التكلم شيء انه واحد ينبسط فيه او يحكي فيه ببلد. لازم يكون موافق. هلا بتختلف يمكن من مجتمع لمجتمع، من ثقافه لثقافه. ما حدا لازم يستحي يحكي عن السكس، ولازم شخص يتعامل معه انه هالشغله طبيعه الحياه. اذا السكس هو شيء بيولوجيكال، نحن كلنا صرنا موجودين بالعالم من وراء السكس، ابدا ما لازم يكون تابو، ابدا ما لازم نستحي فيه. حتى اذا ما كان تابو احسن، لانه في كتير اولاد بيتعرضوا للعنف الجنسي لانه ما بيعرفوا شو يعني. في كتير نسوان عم بتعيش تعنيف من زواجها من وراء هذا الموضوع. واذا حدا جرب انه ينعفهم جنسيا يعرفوا يحكوا عن هيدا الشيء وما يخلوه بقلبهم وما يحكوا عنه. فكتير مهم انه ينحكى بالموضوع ويصير في ثقافه صحيحة حول هذا الموضوع. يا ريت يصير في حملات توعية لحتى الكل يعرف بهذا الشيء، الكل يقدر يتصرف بطريقة إنسانية حضارية. ولازم الأهل يحكوا مع أولادهم فيه، يعني بالعكس ضروري. يبقى كل شخص حرا في خصوصياته وعلاقاته الجنسية التي يختارها.
طالما كان ذلك في إطار الاحترام المتبادل. موافق أم غير موافق؟ موافق. أكيد موافق. أنا ما بوافق مع هيدا الشيء لسبب إنه حتى لو كانوا متفقين الأضرار رح تكون كبيرة على اثنين لو ما كانوا واعيين لها. سؤال يلي بيخليك تعرف إذا هذا الشخص بده يكون معك وبده يعمل هول القصص أو لا، كتير مهم. يلي أنا بعمله إذا أنا مع شخص وهذا الشخص بده نفس الشيء وببيتي أو بمحل نحن بنملكها بمحل برايفت، ما حدا له معنا. هذا الشيء بينه وبين هذا الشخص. أكيد خصوصيته وعلاقته الجنسية هو الواحد بيختارها، يعني مش هيجي حدا يفرض عليه شو يعمل وشو يساوي. كل شخص عنده خصوصياته وما حدا فيه يتعدى على خصوصيات التاني بالمجمل. المفروض انه يكون الاحترام متبادل. بلا موافق. أكيد يعني ضمن إطار إنه ما يقوم بعمليات أو بحركات غير طبيعية بالأماكن العامة، بس بينه وبين الشخص الثاني أو بينه وبين جوات بيته هو حر يصطفل طالما عم بيأثر على حدا تاني. إنه أصلاً الواحد حريته بتتوقف وقتها بتأثر على حرية الغير.